دلين ينتام مؤمن مؤمنات قومي خدمات انك قرآن سنتي مطابق وضو باید بطريقة بيان باشد قرآن غنري خداوند متعالي استخمنا استخدام كتاب مطابق وسنات غنري أهل بيت عليهم السلام يسقطوك طريقة شكا وضو بس بيقبات بنا ده طريقة ينتا ویری شکل یا نکستان مچد یا دولا انت تشيك بسلتاچا آیا يرس وضو دي عالم ديني طريقي ينتس وضو باتا یا مبات دو ينتان دي ویری كدن تقصبها جاسين اگر بعد نغتو يري وضو صحيحين اگر دو بس ين علاق يرس چي واجبات انو اضافي بازسنا يري وضو باطل سوسين دي فرس سماحة السيدس شريكة بيان بندوك دي فرس سيد زرت کی اگر یری وضو باطل سون لگا تو یری پھیاپو باطل سون سن دي فرس یری وضو صحیح شاہد پو ضروری ہیں دیانو نا یری وزیانو کو پہلا چیز بچی اندر بنا نیت دک پا ضروری ہیں نیت پا ضروری من کی یری کھے کا ضربت تو بلکہ یری سنیانو يجذبوا كافيين من هاي المنطقة قصاص الشعر إلى أسفل الذقن وبالعرض ما بين الإبهام والوسطى هالمنطقة هالطريقة راح نغسل الوجه ولا بد ما يكون عليه فد شيء يمنع وصول الماء. بسم الله. الماء من الأعلى إلى الأسفل. من نرفع ايدينا ما يصير ارجع ايدي ارجع الماء، لا، وصلت للاسفل ارجع ايدي لفوق واغسل الوجه بطريقه كامله. هاي الغسله الاولى غسله واجبه، الغسله الثانيه مستحبه. بسم الله. الخطوه الثانيه غسل اليدين اليمنى واليسرى، وكذلك لابد إذا أكو فد شيء يمنع وصول الماء لابد نزيله، صبغ أظافر، فد شيء يمنع، صبغ عادي، أي شيء يمنع وصول الماء لابد يزال عن اليدين. غسل اليد من هذه المنطقة، هذا المرفق من أعلى المرفق نسكب الماء ومن الأعلى إلى الأسفل، ما يصير أرجع الماء بإيدي، لابد أنزل الماء فقط. هالطريقة هاي لاحظوا وياي، هالطريقة أتأكد أنه اليد كلها قد غسلت. هاي للاحتياط ما بين الأصابع، بهالطريقة هاي أتأكد أنه هاي اليد غسلت. هاي الغسلة الأولى واجبة، الغسلة الثانية مستحبة. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن بنفس الطريقة نغسل اليد اليسرى. اليسرى تغسل مرة واحدة، والماء دائما نسكبه أعلى هذه المنطقة. بعد ما كملنا غسل اليدين نأتي إلى مسح الرأس ثم القدمين. نفس الماء اللي للوضوء، هذا البلل اللي باليدين اللي من الوضوء جاء، هو بهذا الماء نمسح الرأس ثم نمسح القدمين ومن دون تأخير طويل. فالرأس نمسحه مقدم الرأس على هذا المنطقة، هاي المسحة كافية. ولابد الشعر ما يكون عليه رطوبة. طريقة المناطق اللي نمسح عليها الرأس بنمسح، والرجلين لابد ما يكون عليها ماء ولا تكون رطبة، لابد الماء ينتقل من اليد إلى الرأس وإلى القدمين. أما مسح القدمين فبهذه الطريقة.